السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشياء تتبادر في الأذهان دايم، وش أفضل داش كام؟ أنا محتار، أبي داش كام تتحمل الحرارة، أبي داش كام دقتها عالية، بس اليوم هيتك تنتهي عندي إذا تعبت من الكاميرات اللي تفصل من الحرارة أو تصويرها الليلي معطوب أو اللي تخذلك وتضيع مقاطعك لأن الذاكرة تعطلت. ركز معي لأن فيوفو A329S جاية بمواصفات حصرية بتضبط أموري. هذه الأربع منتجات اللي وصلتنا اليوم من فيوفو. طبعا عندنا هذه الأربع منتجات وبنستكشفها معكم واحدة واحدة. أول شيء خلينا نشيل هذول على جنب ونبدأ بالثقيل ألا وهو فيوفو A329S. هذه هي زي ما أنتم شايفين أمامكم. لما نبدأ نسوي لها unboxing الآن وشيك عليها معكم بالكامل. بسم الله. طبعا هنا حاط لك مواصفات داش كام اذا تبي تطلع عليها، احنا اساسا بنذكرها وحنا نسوي الانبوكسنج او في اللحظات القادمه بشكل عام. هذا هو البوكس. بسم الله. اول شيء بيقابلك الدليل السريع للداش كام. هنا عندنا بعض المعلومات عن فيوفو، عندك برضو معلومات التواصل بشكل عام وموقعهم وايميلهم وما الى ذلك. اول ما تفتح الصندوق وبتحصل او بتستقبلك الداش كام الاماميه، هذه هي، وعندك الداش كام برضو الخلفيه زي ما انتم شايفين. هذه هي الداش كام، تجي بشاشة 2.4 انش. طبعا هذه الكاميرا تصور دقة 4K 60 FPS حقيقي بالجهة الأمامية بحساس سوني ستارفس IMX 678. تدعم 60 FPS مع شرط إغلاق ال HDR. عندنا برضو هنا الكاميرا الخلفية واللي تجي بدقة 2K بحساس سوني ستارفس IMX 675. طبعا كلهم مع تقليل ضبابية الحركة، وهذا اللي يميز حساس سوني. طبعا الاشياء اللي يميز هذه داش كام ما استكشفنا طبعا الازرار. هذه الازرار الامامية وهي الخيارات اللي تقدمها منها التسجيل وما الى ذلك والواي فاي. عندنا برضو هنا المنفذ الخاص بالكاميرا الامامية. طبعا هذه في حال كانت عندك كاميرا ثالثة للتصوير الداخلي، ولكن احنا اليوم النسخة اللي معنا بقناتين فقط مو 3 قنوات. وهذا طبعا الجي بي اس. وعندنا هنا الشيء الجميل جدا اللي تميز فقط فيه فيوفو الا وهو اول كاميرا هذه تدعم هارد ديسك SSD خارجي لحد 4 تيرا يا اخوان. يعني معناته تنسى موضوع الذاكره اللي تمتلي بسرعه. هنا منفذ الذاكره، هنا اليوزر مانيوال او كتالوج الخاص بالداش كام. ايضا هنا كيس يحتوي لصقات احتياطيه للكاميرا الاماميه وكاميرا الخلفيه، ولصقات طبعا اللي هي كهروموستات اللي تكون فاصل بين الكاميرا والزجاج، بالاضافه الى طبعا عندنا هنا 3 اعتقد، نعم 3، بالاضافه الى ملصق فيوفو ستيكر الداش كام نفسه. رجعهم هذول لانهم طبعا احتياطي اكيد في حال انك لا سمح الله اللصقات الاساسيه هذه اختربت او ايا كان لسبب ما. طبعا هنا عندنا الجزء السفلي واللي تحت بتحصل سلك تايب سي الى تايب سي عشان اذا تبغى تنقل فيديو من الداش كام الى جوالك باسرع طريقه او تستخدمه للاس اس دي بشكل عام او ايا كان. هو عباره عن سلك لنقل الداتا. معليش على الفوضى، نشيلهم ونوزع اغراضنا بشكل صحيح. عندنا الداش كام بشكل عام اليوزر مانوال ما حد يقراه تقريبا، شيله على جنب، هذول ما تحتاجهم من الاحتياط. طبعا عندنا الداش كام الامامي والكاميرا الاماميه والسلك. طبعا هنا عندنا تركيب الاسلاك او اداه تسليك وتثبيت الاسلاك داخل الديكور. عندنا سلك الكاميرا الخلفيه، وعندنا السي بي ال فلتر الكاميرا، فلتر السي بي ال الكاميرا الاماميه اللي يقلل من انعكاس الطبلون اللي على القزاز. برضو عندنا هنا سلك الباور او الطاقه الخاص بالكام نفسه اللي يتركب من الاعلى. شيل كرتون على جنب. هذه توصيله الولاعه تجي بمنفذين تايب سي في حال انك تبي تركب الداش كام عن طريق منفذ ولاعه. فوصفها معنا يا اخوان حاليا بشكل كامل الداش كام الامامي والخلفي، وسلك الداتا، توصيله الولاعه، سلك الطاقه، اداه توصيل الاسلاك، والسلك للكاميرا الخلفيه، وعدسه السي بي ال. هذه هي المنتجات الخاصه بالكام. طبعا عشان نوضح في مرونه في تحريك الكاميرا زي ما انتم شايفين فوق للأعلى للأسفل. بالإضافة طبعا الكاميرا الأمامية تقدر تلفها بشكل كامل زي ما انتم شايفين ما شاء الله. الان نشيل اغراض الكام على جنب ونرجع منفذ الولاعه لاني انا بركب على الفيوزات. طبعا اليه تركيب عدسه سي بي ال عباره عن شيء سهلات، يعني عباره عن تركيب مباشر زي ما انتم شايفين بعد ما تفك الاسلاك. طبعا راح نخلي الاشياء الاساسيه ذي الكاميرا بشكل عام خليها على جنب. طبعا اخوان فيوفو يوفرون برضو ذاكرتهم الخاصه ديستريل جريد، ومعناها هذه مصممه للكرف وتتحمل حراره لحد 85 درجه مئويه. بالاضافه
بالإضافة لسرعة قراءة 100 ميجا بالثانية، سرعة كتابة 40 ميجا بالثانية حسب كلامهم، طبعا ضد الحرارة ضد الماء ومقاوم للأشعة السينية. ولكن يعني طبعا هذه تقدر تستخدمها مع أي جهاز، مو شرط تستخدمها مع داش كام في أوفو، يستخدم مع سمارت فون أي جهاز آخر. طبعا فكها يشيك معكم الآن زي ما انتم شايفين، تجيك في علبة بلاستيكية، تفكها زي ما انتم شايفين وتطلع الذاكرة. طبعا ممتدة عندهم من 32 جيجا حتى 512 جيجا. ركبها هنا زي ما انت شايف. طبعا كيف تعرف الاتجاه؟ هو موضح لك انها بهذه الطريقة تكون، تدرجها بالداخل زي ما انت شايفين. طبعا هذا هو الريموت اللي هو BTR 200 او BTR 200 ووايرلس بلوتوث ريموت كنترول. طبعا زي ما انتم شايفين اول ما تفتحها راح يطلع لك كالعاده سبير او ملصق احتياطي، بالاضافه الى حجر يوزر مانيوال زي ما انتم شايفين. اضافه هنا زي ما انتم شايفين يقول لك بول، ارفع يطلع لك الجهاز اللي هو طبعا زر بلوتوث صغير بضغطه واحده تكفي فيديو مهم او تاخذ صوره، بالاضافه الى ان في ازرار جانبيه تخصصها للواي فاي او المايك زي ما انتم شايفين، مدري واضح معكم. طبعا هذا الجهاز تقدر تخصصه ما شاء الله مرتب صراحه، خامته يعني جيده مو اي كلام. عندنا برضو داش كام HK6 هاردوير كيت. طبعا هذا اللي باذن الله من بعد الله بيحمي بطاريتك في حال انك تشبكها مباشره على الفيوزات، وطبعا هي اللي بتوفر لك ميزه التصوير عند الوقوف او بشكل عام في حال لا سمح الله صار اي حادث او اي حركه حول سيارتك تبدا تشتغل. طبعا تتميز بانها تحفظ البطاريه، طبعا وهذه وصله جدا ذكيه تحمي بطاريه سيارتك، وفيها ميزه بلوتوث اللي هي تبث فولت البطاريه لشاشه الكاميرا مباشره. طبعا في حال انخفاض البطاريه تلقائيا تطفي الكاميرا، وبحيث ما تخلص عليك البطاريه وتيجي تدق سلف تلقاها البطاريه راحله. هذه الميزه من هذا المنتج، وخلونا نسوي له انبوكسنج معكم. طبعا زي ما انتم شايفين طبعا هنا عندنا انواع الفيوزات. طبعا في فيوز كبير على حسب سيارتك، في احجام متنوعه تقريبا عندنا هنا عباره عن تقريبا 4 أو 5، بالاضافه الى فيوزات. هنا عندنا برضه جهاز نفس اللي هنا عباره عن اسلاك زي ما انتم شايفين، طبعا سلك طاقه الخاص بالداش كام. هنا الاسلاك الخاصه بالقطعه نفسها اللي توفر لك خدمات هذه، وعندك طبعا 3 اسلاك هذه. هذه القطعه توصلها باي قطعه معدنيه بالسياره قريبه من الفيوزات. طبعا هنا عندك سلكين، واحد اصفر وواحد احمر، واحد مكتوب عليه باتري وواحد مكتوب عليه ACC. طبعا الACC تربطه باي فيوز يكون مع تشغيل السياره، على سبيل المثال فيوز الولاعه. عندنا الباتري هذا تربطه في فيوز يكون تشغيل مستمر او تيار مستمر مثل الفليشر مثلا. هذا هو طبعا اللي داخل الصندوق هذا، بالاضافه الى اسلاك اخرى عشان توصل عندك واحده للاصفر وواحده للاحمر بشكل عام بانواع مختلفه، بالاضافه الى اليوزر مانيوال. شيلهم على جنب الان. طيب خلوني اقول لكم ليه هذه الكاميرا ضب في جونا. اغلب الكاميرات رخيصه تشتغل بطاريه ليثيوم، مع حراره سياراتنا البطاريه تنتفخ او تسرب او تنفجر وتعدم لك الكاميرا والمقاطع. لكن فيوفو هنا تستخدم المكثف الفائق او سوبر كوبستر. المكثف وظيفته يتحمل درجات حراره خياليه، ابرد واضمن ويعيش معك سنين بدون ما يفصل او يذوب. هذا هو الفرق بين كاميرا تعيش معك وكاميرا تخذلك في اول الصيف. بالنسبه لي اقدم لكم نصيحه يا اخوان، عندنا طريقتين تركب فيها الكام، يا انها تركبها بنفسك او عن طريق مختص. وانا اشوف انك تركبها عن طريق مختص بدل ما تتعب نفسك وتعفس الدنيا. التركيب تقريبا ما بين 50 ريال الى 250 ريال على حسب المكان اللي انت بتركب فيه. وانا عن نفسي صراحه راح اركبها عند خبير اسرع وافضل ويعني غير مكلفه. باذن الله نركبها ونرجع لكم بالتجارب ودقه التصوير ولقطات. طبعا زي ما تشوفون الحين
دقة اللوحات في النهار واضحة ونظيفة ومرتبة، وأيضا في الليل واضحة وتلبي المطلوب. والسر في مستشعرات سوني ستاربس 2 ال IMX 678 قدام وال IMX 675 ورا. هذه الحساسات تقلل ضبابية الحركة الموشن بلور وتعطيك صورة صافية بدون نويز، ومع دول تشانل HDR. لو واحد وراك مشغل العالي الكاميرا توازن الإضاءة وتطلع لك اللقطة نظيفة. طيب الآن نجي لتطبيق فيوفو وتحميله وطريقة الربط. نتكلم شوي عن الواي فاي. طبعا الكاميرا فيها واي فاي 6 ينقل لك المقاطع لجوالك بسرعة صاروخية، يعني مقطع 4K مدة دقيقة ينزل عندك في حوالي 10 ثواني. والتطبيق يدعم ميزة ملتيبلكس فيديو، يعني تعرض الزوايا كلها في وقت واحد على شاشتك وتسمح لك بدمج المقطع الخلفي والأمامي مع بعض. بعد ما تبحث عن فيوفو، هذا التطبيق اللي نبغاه اللي هو فيوفو داش كام، مو التطبيق الأول، لا هذا. ثبت التطبيق. بعد ما تثبت التطبيق تدخل عليه، راح يقول لك هل تسمح بالإشعارات؟ طبعا تسمح له. طبعا الآن أول ما تدخل راح يقول لك توصيل كاميرا جديدة. طبعا أول ما تضغط توصيل كاميرا جديدة نبغاك طبعا تعطي سماح بالوصول إلى الموقع وتحدد موديل الكاميرا حقك. طبعا هنا عندنا ال A320S، تضغط عليها سواء قناة واحدة أو قناتين، هي نفسها هذه الكاميرا A320S. طبعا ايش راح نسوي يا اخوان؟ نضغط على زر الواي فاي مطولا عشان يفعل لك الواي فاي. لما تشوفون طلع لنا برضو قال لنا على فكرة الكاميرا فيها لغة عربية، على الطاري دائما نتكلم فيها لغة عربية. أول ما تعدها راح تحط على اللغة العربية ثم كمل الإعداد من ناحية الوقت وما إلى ذلك. طبعا تضغط على الخطوة الثانية ويقول لك اتصل بشبكة الواي فاي، تشغل شبكة الواي فاي. طبعا راح يظهر لك هذه هي. طبعا كلمة المرور كاتب لك هو قبل شوي 1 2 3 4 5 6 7 8 من 1 ل 8. تقدر تغيرها طبعا عن طريق الإعدادات ونشوفها وياكم بعد شوي. طبعا ظهر لك هنا يقول لك تم اتصال مع الواي فاي. ظهر لك الآن الكاميرا أو الداش كام متصلة. طبعا زي ما تشوفون أول ما تدخل راح يظهر لك المعاينة، وهذا شيء جميل. تظهر لك المعاينة على جوالك، الكاميرا الأمامية، الخلفية، وطبعا تقدر تبدل من فوق أي كاميرا خلفية فقط، كاميرا أمامية، أو كلهم، بالإضافة إلى إغلاق المايك أو تشغيله. وأيضا هنا عندك تحت بالأسفل تقدر تلتقط صورة، وأيضا تشغيل الكاميرا وإيقافها، والألبوم اللي هو فيه الفيديوهات. حاليا نترك البوم على جنب وندخل على الإعدادات، واللي طبعا أول ما تدخل راح يقول لك إنه راح يتوقف التسجيل، تقول له ما عندك مشكلة. زي ما انتم شايفين عندنا إعدادات منها دقة الفيديو أو البيت ريت، وهذا طبعا يفضل تحطه على الحد الأقصى. وعندك التسجيل المتكرر، هذه هي المدة، يعني كل مقطع يكون كم دقيقة. طبعا هو يسجل لك أكثر من مقطع الداش كام، كل شوي تسجل لك مقطع، مثلا كل 5 دقائق يتجدد المقطع، وانت تقدر تغيرها إلى من دقيقة إلى 10 دقائق. عندك تسجيل صوتي تقدر تقفله وتفعله من هنا. هذه إعدادات خاصة، ما أعتقد أن أحد منكم يحتاج يعدلها إلا إذا بيخصص بزيادة. عندنا ال HDR هنا مفعل في كل الحالات. عندنا اللي هو مستشعر الحركة، حساسيته، يعني لما تكون أي حركة بسيطة تحركه، ولا حساسية عالية على حسب اللي تبغاه أنت. طبعا تسجيل التايم لابس هو تسجيل سريع، إذا عندي لقطات راح أعرضها على الشاشة لطريقة عرض التايم لابس. عندك وضع عين السمكة، الأشعة تحت الحمراء، مع ذلك تسجيل وقوف السيارة، تعدل الدقة اللي تبيها، حماية البطارية، مع ذلك عندك إعدادات عديدة جدا تقدر تخصصها. تقريبا كل شيء من إعدادات الكاميرا موجود هنا وإلى آخر. طبعا راح نجرب معكم سرعة تحميل على سبيل المثال، تعطي السماح بالكل. طيب هنا جميع الفيديوهات، مثلا تسوي تحميل هذه على سبيل المثال. هذا عبارة عن 3 دقائق. الكاميرا الأمامية زي ما انتم شايفين السرعة، أنا أتكلم عن سرعة نقل بهذه السرعة ممتازة جدا. طبعا فائدة التنزيل الآن أنه لما تقفل الكاميرا تقفل الواي فاي تكون موجودة عندك على جهازك، تدخل على البوم تحصلها موجودة هنا عندك. طبعا كيف تنزلها على جهازك شخصيا؟ تضغط على كلمة التزامن اللي ظهرت لنا قبل شوي. الآن نجي للأوامر الصوتية، واللي هو شيء صراحة جميل جدا.
تقدر تتحكم فيها بصوتك voice control الأوامر الأساسية وانت تسوق بدون ما تشيل يدك عن دركسون. مثال turn off the Wi-Fi. تم إيقاف الواي فاي. زي ما انتم شايفين قفل الواي فاي. turn off the audio. تم إيقاف تسجيل الصوت. زي ما انتم شايفين وقف المايك. turn on the audio. تم تشغيل تسجيل الصوت. turn on the Wi-Fi. تم تشغيل الواي فاي. زي ما انتم شايفين أوامر صوتية، وعندك أوامر صوتية عديدة تقدر تسويها مع الداش كام. طبعا يا اخوان نجي ذكاء وضع الوقوف في الكاميرا. بما اني ركبتها عند مختص باسلاك الفيوزات تفاعل عندي نظام حمايه جبار. الكاميرا فيها تسجيل ركن هجين والهايبرد يدمج بين التصوير المستمر واستشعار الصدمات، واقوى ميزه هي اللو باور امباكت ديتكشن. الكاميرا تدخل وضع سكون عميق وتصحى في ثانيتين بس اذا حست باي صدمه وتصور دقيقه كامله. وعندك السمارت جيو فينسينج تقدر تبرمجها انها تطفى تلقائيا لو وقفت في كراج بيتك على سبيل المثال عشان توفر طاقة للبطارية. في النهاية فيوفو A320S هي الجواب لكل واحد يبي جودة وتحمل مساحة تخزين ما تخلص بسهولة بما انها تقبل ال SSD. ننتقل الان لجزئية الاسعار. بالنسبة للداش كام تبدأ من $399.99 حتى $414.99 حسب طول السلك 6 امتار او 8 او 10 او 15 او حتى 20 متر. اما بالنسبه للاس دي كارد ال 64 جيجا اللي عندي قيمتها $39.99. وبالنسبه لباقي المساحات ال 32 جيجا وال 128 جيجا وال 256 جيجا وال 512 تظهر لكم في الشاشه. لما نجي الريموت كنترول قيمته $19.99 واللي طبعا للاسف ما ظهرت لكم، ولكن بشكل عام شرحنا عنه في الانبوكسنج. للاسف باقي ما ركبته، ولكن على العموم تقدر تبرمج الازرار الجانبيه سواء للمايك ايا كان، وتقدر تركبها مثلا اقرب مكان عندك في السياره وتلصقها فيه. واخيرا وصلة الفيزات ال HK6 يبدا من $25.99 حتى $32.99 على حسب هل تاخذ فيوز واذا بتاخذ اي نوع وكم واحد، والاسعار طبعا موجوده بالموقع. نصيحه اخيره مني يا اخوان، الشيء هذا ما وصلني ولكن انصح به بشده عن تجربه. اذا تبغى جوده افضل واقل انعكاسات خذ عدسه CBL للكاميرا الخلفيه، قيمتها تقريبا $16.99. الرابط وكود الخصم كلها موجوده في الوصف، واذا قدرنا نحصله بدري بيكون كود الخصم على الشاشه موجود برضو. وانا موجود لرد على تعليقاتكم يا اخوان في وقت. لا تنسونا من اللايك والاشتراك والتعليق. نشوفكم على خير وفي امان الله.